المسلحة وزير الدفاع والإنتاج الحربي ووزير الداخلية السابق محمد إبراهيم في 14 من فبراير من عام 2015 هذه القوات. وفي 13 من مايو من عام 2015 أيضا تفقد الفريق أول صدقي صبحي واللواء مجدي عبد الغفار وزير الداخلية قوات الجيش والشرطة بشمال سيناء. ورغم ما يدبر لسيناء من مؤامرات إلا أنها ستبقى دائما وأبدا بتلاحم أبنائها مع رجال الجيش والشرطة البواسل صامدة شامخة في وجه الإرهاب الأسود. ولمزيد من المتابعة ينضم إلينا هاتفيا سيادة اللواء نصر محمد سالم رئيس جهاز الاستطلاع الأسبق بالقوات المسلحة. سيادة اللواء، كيف ترون جهود استعادة الأمن ومكافحة الإرهاب في سيناء خلال عام مضى من حكم الرئيس السيسي؟ عشان نفهم الصورة اللي بتحصل في سيناء لازم نفهم الهدف من الإرهاب في سيناء. الهدف اللي بيسعى إليه الإرهاب في سيناء هو ألا تكون سيناء للمصريين، أو بمعنى أصح أن تكون سيناء هي الوطن البديل للفلسطينيين، أي يتم حل القضية الفلسطينية على حساب أرض سيناء المصرية. ولذلك بنجد أن الأرض اللي كان تم التآمر عليها واتفاق مع محمد مرسي سابقا وبين إسرائيل أو أمريكا أو حماس ان هذه المنطقة 1500 كيلو الملاصقة لقطاع غزة هي دي اللي هتبقى يتم استبدال الأراضي لتكون امتداد لغزة الكبرى وترفع عليها علم فلسطين. هذه الأرض كل ما يحاك من مؤامرات عليها، الإرهاب اللي على هذه الأرض مش زي أي إرهاب، بل بالعكس هناك أجهزة مخابرات على أعلى مستوى بتدير هذا الإرهاب. دي مش مجرد إرهابيين من بدو أو من خلافه، بهذه الأفراد هؤلاء الإرهابيين الذين يديرون الإرهاب على أرض سيناء علماء في المفرقعات. ولذلك نجد أبنائنا من المهندسين بيديروا معركة في الذكاء على أعلى مستوى في إبطال كل ما يحيكونه من أعمال تفخيخ أو أعمال شراك خداعية. ولو نجحوا فيما يريدونه لكانت التدمير أضعاف ما يحققوه. ولكن أبنائنا الحمد لله الذين يديرون هذه المعركة على أرض سيناء إنما يدافعون عن كل ذرة رمل في سيناء. وبنقول للعالم كله إن كل ذرة رمل بترتوي بدماء أحد أفراد الجيش المصري أو أحد المصريين بتعلي من قيمة هذه الذرة من الرمال، بتجعلها أغلى عند المصريين من الدنيا وما عليها. وإن شاء الله لن نترك سيناء إلا وهي في كافة الأمان، وسوف يتم زراعتها بالبشر قبل الشجر. وهذا القرار الصائب الذي اتخذه الرئيس السيسي عندما خصص قائدا واحدا وهو الفريق أسامة عسكر لقيادة عملية التنمية مع مكافحة الإرهاب. يد تكافح الإرهاب ويد تنمي شبه جزيرة سيناء. وهي سيناء الآن هناك من المشاريع التي تجري في وسط سيناء من زراعة أرض وتجهيز بنية تحتية لتستوعب أبناء سيناء الذين لم يكن لهم لا زرع ولا درع في هذه المنطقة. ستكون سيناء إن شاء الله منطقة آمنة غنية بأبنائها وبما ينفق عليها لزراعة أرضها. هذه الأرض في وسط سيناء تحديدا. وإن شاء الله الأمن في سيناء ننظر كيف كانت سيناء من سنة، كيف كانت من شهر أو من شهرين. كل يوم الإرهاب يتناقص وسوف ينتهي إن شاء الله قريبا. كل يوم قواتنا بتحكم سيطرتها أكثر وسوف تنتهي هذه الأعمال الإرهابية. شكرا تعمير سيناء. شكرا سيادة اللواء نصر محمد سالم رئيس جهاز الاستطلاع الأسبق بالقوات المسلحة، وعفوا لضيق وقت النشرة. ونفتتح المرحلة ديت ونعبر في القناة الجديدة 35. الملف الاقتصادي كان من أبرز الملفات التي شهدت خلال عام سلسلة من الإصلاحات المالية والاقتصادية التي اتخذتها الحكومة للنهوض بالاقتصاد الوطني، وأدت إلى تحسن اقتصادي ملموس
تجسد في رفع عدد من المؤسسات العالمية لتصنيف مصر الائتماني مع نظرة مستقبلية مستقرة. 4 إجراءات إيجابية حاصلة قرارات مؤسسات التصنيف الائتماني في تقييمها للاقتصاد المصري على مدى العام الماضي. تحسن جاء في ظل تحديات اقتصادية جمة وظرف إقليمي متردي شكلت قيودا تحد من قدرة أي اقتصاد على النمو. أول تلك الإجراءات بدأته وكالة موديز في أكتوبر الماضي بتحسين النظرة المستقبلية للاقتصاد إلى مستقرة، وهي الخطوة التي أعقبها قيام المؤسسة في أبريل برفع تقييم مصر الائتماني إلى B3، وهو أول رفع تتخذه موديز منذ ثورة يناير. مؤسسة فيتش بدورها قامت في نوفمبر الماضي برفع التقييم الائتماني إلى مستوى B، تبعها قيام وكالة ستاندرد أند بورز الشهر الماضي برفع نظرتها المستقبلية إلى إيجابية، وهي الخطوة التي تؤشر إلى إمكانية رفع التقييم خلال العام الحالي. التحسن في تصنيف الاقتصاد عكس تقدير تلك المؤسسات للإجراءات التي اتخذتها الحكومة من أجل مواجهة الاختلالات الهيكلية التي أنهكت جسد الاقتصاد على مدى عقود. بالأساس كانت هي الإصلاحات الاقتصادية الهيكلية التي قررتها الحكومة مع بداية العام المالي 2014-2015 في الموازنة. فرأينا خفض لدعم الطاقة وإصلاحات ضريبية هيكلية كانت بالأساس عامل على دفع الثقة بالنسبة للمستثمرين. هناك حكومة بدأت تتعامل وتشتبك مع الواقع. علاج الاختلالات الهيكلية تلك دون التأثير على محدود الدخل تحد تصدت له الدولة من خلال تطبيق برنامج النمو الاحتوائي يضع البعد الاجتماعي في مقدمة أولوياته، ويعمل على تحسين مناخ الاستثمار وتعديل منظومتي الدعم والضرائب مع إطلاق حزمة من المشروعات الكبرى والتوسع في شبكات الضمان الاجتماعي. التحسن الملموس في نظرة وكالات التصنيف لآفاق الاقتصاد المصري يرافقه دائما تحسن في تقييم البنوك المحلية وتزايد قدرة الدولة على الاقتراض بتكلفة أقل، الأمر الذي يترك آثارا إيجابية على عجز الموازنة ويفتح الباب أمام فرص الحصول على تصنيف أفضل شريطة الالتزام بتنفيذ خطط الإصلاح الاقتصادي. لمزيد من المتابعة ينضم إلينا هاتفيا الدكتور رشاد عبده رئيس المنتدى المصري للدراسات الاقتصادية والاستراتيجية. دكتور رشاد، بداية ما هي في رأيك أهم القرارات والإجراءات الاقتصادية التي اتخذتها الحكومة خلال عام وأدت إلى رفع عدد من المؤسسات العالمية لتصنيف مصر الائتماني؟ هو الحقيقة أنا بس برجع الإنجازات للرئيس وليس للحكومة. الرئيس اللي كان ليه بيان بيضاء كثيرة رغم إنه جه في ظروف صعبة جدا وجه في وضع اقتصادي كان منهار وكان عجز الموازنة 14%، معدل النمو 1.8%، البطالة 13.6%، نظرة العالم الخارجي لينا كانت بتقول ان احنا داخلين على وشاكة افلاس، واتخفض تصنيف الائتماني 4 مرات، اخرهم بيقول ان احنا لن نكون قادرين على سداد مديونياتنا للخارج. الرئيس جه وبعد شهر بشرنا باول خطوه اللي كانت متمثله في قناه سويس جديده هتزود ايراداتنا من 5.2 مليار الى 13.5 مليار بزياده 260%، هتشغل او شغلت 600,000 شاب و63 شركه حفر ومقاولات، بالاضافه لانشاء 3 مواني جديده و6 انفاق بتربط سينا بالمجتمع الام مع ربطها بالشبكه المواني القديمه. كل ده كان شيء مهم جدا. الاهم من ده انه ادرك الرئيس ان المشكله في مصر مشكله اقتصاديه، فعمل على تحسين البنيه التحتيه، وبالتالي قال ال 3400 كيلومتر طرق، شيء مهم جدا. والاهم من دي ان قال نبدا بايه؟ نبدا بطرق توصل قرى ومدن وعواصم ومحافظات الصعيد والبحر الاحمر عشان النهضه السياحيه يبقى اول ناس يشتغلوا في هذا المكان هم ابناء الصعيد. بالاضافه لدوت ال 4 مليون سجان اللي بدانا بالمليون الاول، والرئيس قال هنخصص النسبه الاعلى منها للشباب المصري. كمان راعى بعد مهم جدا انه وظف علاقاته الخارجيه في زياراته لروسيا والصين والمانيا وفرنسا وايطاليا وفي المنطقه العربيه لخدمه الجانب الاقتصادي. في المجال الاقتصادي، عشان كده مؤتمر قمه شرم الشيخ مصر المستقبل نجح ووقع عقود ب 33 مليار و45 مليار مذكرات تفاهم. الرئيس كان حريص جدا على الصعيد المصري عشان البعد الاجتماعي، فقرر وكان مصر جدا في قانون الاستثمار على شيء مهم، ان لابد المناطق المحرومه والنائيه تستفيد اكتر، والمستثمر اللي هيشتغل هناك هيديله امتيازات اضافيه، ومنها ايه؟ ومنها
الاراضي المرفقه بتكلفه رخيصه، ومنها وده الاهم ان الدوله هتتحمل جانب من تكاليف التامينات الاجتماعيه عشان المشروعات اللي هناك تبقى كثيفه العماله، عشان نخلق فرص عمل وامل لابناء الصعيد. كل ده بيقول الرئيس عنده رؤيه، عشان كده كمل الرؤيه دي بوزاره للتدريب ووزاره للمشروعات الصغيره. المشروعات الصغيره المتوسطه طورت العالم كله. وضحت الصورة الدكتور رشاد عبده، وعفوا لضيق وقت النشرة، دكتور رشاد عبده رئيس المنتدى المصري للدراسات الاقتصادية والاستراتيجية، كنت معنا عبر الهاتف، شكرا جزيلا لك. اهلا بكم من جديد. انطلقت صباح اليوم بالقاهرة اعمال مؤتمر المعارضة السورية من اجل الحل السياسي في سوريا، وذلك بحضور وزير الخارجية سامح شكري. وخلال الجلسة الافتتاحية للمؤتمر اكد شكري ان المجتمع الدولي لم ينجح حتى الان في الخروج بتوافق حول صيغة تنفيذية للتسوية السياسية في سوريا بناء على الوثيقة الوحيدة المتفق عليها وهي وثيقة جنيف. وشدد شكري على ان شعب مصر وسوريا كانا وسيظلان شريانا للعروبة وقلبها النابض، مؤكدا ضرورة توحيد الجهود لمواجهة التحديات التي تحيط بالأمة العربية. يشار إلى أن مؤتمر المعارضة السورية بالقاهرة الذي تستمر أعماله اليومين يشارك به أكثر من 150 شخصية تمثل مختلف أطياف المعارضة السورية. قتل 20 شخصا بينهم 3 أطفال في غارات للطيران الحربي التابع للنظام السوري على قرية في محافظة إدلب شمال غرب سوريا، وذلك حسبما أفاد المرصد السوري. في السياق نفسه أوضح المرصد ارتفاع حصيلة القتلى بين المدنيين إلى 148 شخصا بينهم 48 طفلا نتيجة الضربات الجوية التي ينفذها التحالف الدولي مستهدفا تجمعات ومواقع المسلحين في سوريا منذ سبتمبر الماضي. ناشدت البعثة الأممية لدى ليبيا أطراف النزاع الليبي لتحمل مسؤولياتهم التاريخية بالحفاظ على المصلحة الوطنية العليا لبلادهم، مؤكدة أنه ليس هناك حل للأزمة خارج الإطار السياسي. هذا وتعقد جولة جديدة من الحوار السياسي الليبي بين الأطراف المتنازعة اليوم بالمغرب، وسيناقش أطراف الأزمة المسودة الجديدة للاتفاق السياسي بالاستناد إلى الملاحظات التي قدمتها الأطراف أخيرا، وذلك في محاولة لإنهاء الصراع الدائر في ليبيا وتشكيل حكومة وحدة وطنية. متواصلون مع حضراتكم في تغطية مفتوحة على مدار اليوم ومرور عام على تولي الرئيس عبد الفتاح السيسي مقاليد الحكم في مصر. أعود فألتقي بحضراتكم على رأس الساعة مع موجز